قاعدين ويانا يعني. كلهم لو بس جماعة العقود؟ لا، هم كلهم. احنا قالوا رقمه وما لنا دخل بيكم، مش سيدكم، ما لنا دخل بيكم، رقمنا احنا. ايه، ورا فترة وين قاموا يلزمون اجازه. وين اجازه؟ عمي ما طلعنا اجازه، هسه فترة ونطلع اجازه. يعني هسه انت يا مواليد؟ يعني عمرك ايش قد؟ عمر 18 لو بعده؟ عمره 21 سنه. ما مطلع اجازه؟ لا، ما مطلع اجازه. ليش ما مطلع؟ مو هذا اهم شيء مو قانوني؟ مو هم الاجازة هم يراد لها تعب وتروح وتجي، تروح وتجي. زين انا يا دوب راح اطلع مال مصرف، انا اروح اطلع اجازه سوق ب 200 مدري بيش. رقم رقمنا، ترقيم رقمنا، وشادين ويانا لا يخلونا فوق اتحاديه. زين هم ولا يمهم ولا حواليهم، يجون يعينون بينا قوة مروه. هم مو قانونهم يعني يطبون جوا، ما يخلونا نطب، شادين ويانا من السماء للقاع. خليه يسموه، خليه يطلقون تعيين وهم يقولون واحد واحد يشيلونهن. عم انا خلي تعينوننا وخلي ياخذها ببلاش، ما اريدها. مو هم يعني هسه اكو مثل، يعني مثل يقول لك الخير يخص والشر يعم. اغلب اهل التكاتك اللي بالشارع دا يسببون اذيه بوقفتهم وبسياقتهم بامورهم، هذا شيء دا يعم على الكل. بس مو يعني هسه كل سبعة سوا. هسه احنا قالوا واحد واحد يشيلونهن، ما يخلون. اذا شالوهن احنا ماكو تعيين، وين نروح بالله؟